Hello les amis, Céline, لاباس عليكم, j'espère que vous allez bien. مانيش حابه نبان بيضه في الكاميرا, on dirait un fantôme. Mais en tout cas aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sous le thème des décorations de fin d'année. Alors اليوم غندير لكم un haul, c'est le genre de vidéo que vous adorez. Inch'Allah pendant ce mois de décembre يكونوا pas mal de haul parce que dès le Black Friday وكاينين pas mal de soldes going on et du coup comme elle a fait un peu de shopping et vu que vous adorez, c'est vraiment les vidéos les plus vues sur ma chaîne YouTube, je me suis dit que je vais vous faire des hauls. Inch'Allah le prochain ça va être un haul Zara, stay tuned. Mais en tout cas اليوم غنهضروا ديكور غنوريكم شنو شريت من ميزون دو موند و الفا 55 و كاسا, مهم دي بتي ماغازان ديكو اللي هنايا في المغرب pour décorer ma maison pour les fêtes de fin d'année. انا راكم عارفين بلي سي ما بيريود ولا l'une des périodes préférées عندي في العام, عندي les fêtes de fin d'année ورمضان. عندي هاد لي دو بيريود انا pour moi ils sont sacrés, كتكون واحد l'ambiance زوينه في الدار, كيكون good vibes, كيكون bah, j'adore changer un peu l'ambiance de chez moi et surtout هاد les fêtes de fin d'année مع كاين البرد. Du coup كنبغي نرجع من داري واحد l'ambiance تكون فيها en fait une ambiance qui est cocooning, qui est chaleureuse. داكشي علاش je décore en fonction de cela et du coup قلت غادي نوريكم شنو شريت باسكو كتحماقوا نتوما على هاد الاجواء. Donc pour repréciser avant de commencer, راني ما كنحتفلش بنويل, oui je fais de la décoration ولكن ça reste de la déco. انا ماشي مسيحيه, انا ما كنشبه بحد, ما كنحتفل بحد, كنحتفل غير براسي انا. et en plus de ça انا le 24 décembre c'est l'anniversaire de ma chaîne YouTube, donc forcément كنحتفل بها, mais كندير هادشي غير لود لا ديكو l'ambiance وصافي. ودابا راه جوبونس بزاف ديال المغاربه ولاو حتى هما كيديروا هادشي باسكو كنشوف بلي كاع لي سوبر مارشي وكاع لي ماغازان they are into it وكلشي كيشري د لا ديكو د نويل, د لا ديكو د فان داني, et franchement ça fait plaisir. mais en tout cas دوزو دابا لو هول. alors في هذه الفيديو بدا سي با سبونسوريزي الفا 55 باسكو هذا مصباحي كتبان انا ما كرهتش تكون سبونسوريزاوني الصراحه لحقاش فريمون حبيت عندهم زباله فلوس, ولكن هاد العام j'ai changé le thème. Moi الفا كندير doré et blanc et un peu silver. هاد العام j'ai choisi de partir sur une ambiance de Noël classique, c'est-à-dire نشوف واش غادي تقلعوها, انا نشوف واش نوريكم ونشوف واش تقلعوا. غنديرو red and green pour هاد العام, vraiment les couleurs classiques de cette période et j'ai vraiment hâte de décorer mon sapin. D'ailleurs si vous la chaîne de vlog parce qu'on a commencé les vlogmas et oh my god ça va être lourd de chez lourd. غتشوفوا la décoration du sapin في vlogmas. ما غنوريكمش magasin par magasin, غنوريكم كاع داكشي اللي شريت, كل مره غنقول لكم منين خديت كل حاجه. Alors on va commencer par ce magnifique cheval هكايا, il est trop beau. Alors هذا خديت منه جوج pour décorer mon chez moi. alors شحال هادي ما كنتش كناخذ صراحه دي ديكو que je vais هكا ديسبيرسي في الدار. هاد العام j'ai fait l'exception où j'en ai pris. donc هذا من عند الفا 55. الفا 55 هاد العام ولا المهم حيت انا اول مره نمشي عندهم فريمون ils ont tapé fort. عرفتوا راه ليطاج كامل عامر بلي ديكو د نويل وكاع لي تيم, اي حاجه تقدر تفتح لكم في البال كاينه. اي فرانشمون داكشي مانيفيك. والله الا فاش دخلت المغازا حسيت براسي بحال انا في الخارج. مي اون توكا ها هو هذا ناري مسكين, هذا غيتهرس لي. ها هو هذا لو شيفال كيفاش داير. اي بور لي ديكو فرانشمون سا نا با فريمون كوتي شير, لي بري كانوا مناسبين, خديت منهم جوج. غادي ناويه ندير واحد الكوفي ستيشن, كوفي كورنر, باسكو بلاصه فين نديرها مون شاريو غيجي لو سابان. Du coup je dois le décaler et vu que Noël c'est la saison des chocolats chauds c'est même j'adore parce que rien بحال كنض حتى وكنت je me blotti dans mon canapé وكندير chocolat chaud. I love it. et du coup je me suis dit j'ai commandé une Dolce Gusto, elle arrive bientôt, et غندير ليها coffee corner, coffee station. et du coup j'ai pris هذا اللي غندير فيه les capsules. il est vraiment trop mignon. هذا حتى هو من عند الفا 55, كانوا فريمون عندهم بزاف, وعاد البنت اللي خدامه تما قالت لي بلي avec beaucoup plus de choix. mais en tout cas هذا hop vraiment زوين. هذا il a coûté 70 درهم, لا مسكين. alors de chez Casa خديت هادو سي دي بوم دو بان. تقدروا تلقاوهم في الغابه وتبغوهم في داركم. زعما فريمون اونيتمون ما كاينلاش تمشيو تشريوهم من شي قنت اخر, غير هو انا ما كاين حتى شي غابه حدايا وما عارفه حتى شي غابه حدايا, داكشي علاش مشيت شريتهم. مي والله كون كانت غابه حدايا, كنت مثلا ساكنه في سلا ولا في الرباط, نمشي للمعموره ونجمعهم ونصبغهم في الدار, تقام عليا بطاطا. باسكو فريمون هاد الجور دو تروك سا كوت فريمون شير. تصدمت بحال دابا في ميزون دو موند شريت وحده ان بو بلو غروند 200 درهم. فريمون سا كوت بي شير. هاد التخريبيقات هادو مي ضروريين بور لا ديكو. جي بري من عند كاسا
ce joli sapin هذا هكايا en doré راه عندهم لوينات اخرين هذا ما بقاش لو بري ديالو مالوغوزمون مي ما خديتوش الصراحه غالي خديت من الفا 55 واحد اللي غيجي حداه مي هذا هاد المره اونيجي خديت با مال دو بتي سابان بحال هكا هذا تا هو ما دايرينش ليه لو بري ديالو مي حتى هذا جو بونسي لو كنت واحد 60 درهم ولا بحال هكا سيتي با شير اي دوكو شنو خديت ثاني خديت هذا من عند كاسا ديجا وريت لكم في الفلوغ شو لي ترو بون جاب لي مهدي من كندا دي سابان دوري دوكو هذا غنديرو حداهم il est vraiment mignon voilà خديت plein de Père Noël j'en ai pris des tonnes شحال خديت حيت بغيت نديرهم un peu partout vraiment ils sont trop mignons هادو من Alpha 55 donc هادو سي بحال دي بتيت بوبي وهادو سي دي بوجي هادو اللي في الميكا سي دي بوجي كانوا دايرين 20 درهم واقيلا 30 درهم كانوا دايرين 30 درهم وخديتهم لحقاش كيبانوا في بوجي كيبانوا بحال دي تريك بحال هكذا ورخاص دوكو جو في لي ديسبيرسي ان بو بارتو في الدار دابا تشوفوني ان شاء الله في لاشين دو فلوغ كيفاش درت الوغ Anna, j'ai un grand amour pour les casse-noisettes. J'adore ça. Depuis que je suis petite, pour moi, c'est synonyme d'enfance, c'est féerique. L'univers Disney, l'univers les univers enchantés, d'ailleurs, je décoré parce que la période vraiment quand j'ai en enfance et j'adore ça. Et du coup j'ai pris des casse-noisettes là. Enfin j'en ai trouvé, j'en ai pas trouvé beaucoup صراحة. ما كانش عندي بزاف ديال الزهر mais en tout cas شوفوها نتوما. C'est trop mignon. ما كانوش بزاف كانوا غير جوج في المغازان du coup خديت غير جوج. Donc j'ai pris le petit et les grands. شوفوا تا هو كيحلفوا ما ويسدوه. Je sais pas s'il peut vraiment casser des noisettes ou pas. Je pense pas. Mais en tout cas, ils sont vraiment beaux. Alpha 55. J'ai pris un Père Noël, mais un peu plus grand cette fois-ci. Je vous il est vraiment mignon, il est trop beau. Donc, on le salon, la l'entrée, ou le sapin, mais en tout cas, je l'ai pris. Je me suis dit, j'ai aussi pris une Alpha 55 qui est trop mignonne. Vous pouvez très bien la faire en DIY chez vous. تقدروا قرعه مثلا ديال سيدي عليها دوك ديال الزاج تحيدوا لهم العيبات تخشيو من الداخل غير واحد يبقى زوينه سيكون كتشعل بالضون شوف سي trop mignon. Mais en tout cas, راه جاي واحد لا فيديو دي اي واي بيانتو باسكو كاينين دي ديكو دو نويل اللي كانوا في كندا واللي لقيتهم هنايا فريمون غاليين وما je me suis dit ما كاين لا شوف ديال نخدم alors que je peux très bien les refaire chez moi et du coup je vais vous faire une vidéo دي اي واي راها خارجه بيانتو. Alors دابا غنبداو شويه في لي ديكو ديال لو سابان. Alors pour le sapin je me suis pris هادو. Alors هادو في الاول انا خديتهم pour les poignées de porte parce que ما كنديكوريش غير السابان كنديكوري un peu partout في الدار عندي et du coup في les poignées de porte خديت هادو باش نعلقهم. ميدي قال لي elles sont jolies خليهم pour le sapin. Voilà focus هما دوك كيفاش دايرين. دونك انا غادي نشوف سوا غنديرهم في السابان سوا غنديرهم في les portes à voir. Mais en tout cas هادو خديتهم من Maison du Monde وهادو كانوا دايرين 2,99€. دونك 41 درهم تقريبا الوحده. Vraiment mignonne. Maison du Monde, à tenir c'est un truc à balance. C'est un petit renne en bois qui te balance. Vous avez réuni des décos en bois, je les ai commandés من عند واحد البنت. You will see فاش غادي يوصلوني. Mais de toutes les manières نوريهم لكم في انستغرام. هذه من Maison du Monde. C'est bon. الخطوه الاولى هي سالت. Passons. Alors خديت غادي نوريكم غادي نزيدكم واحد شويه. غتشوفوا بلي هنايا من الفوق مني كاينه واحد المرايه. هاد المرايه هادي فيك عندها واحد شويه طابع بلدي بغيت ندير ليها اون غيرلاند بحال هكا تجي كوم صا. Et du coup au lieu de prendre une guirlande lambda j'ai pris une guirlande خضراء c'est-à-dire effet sapin. Elle est immense ما نخرجهاش كامله mais غير pour vous la montrer ها هي كيفاش دايره وفيها دي نو en rouge. Elle est trop belle. هادي ان شاء الله غتبان تتعلق باسكو خنوريها لكم بحال هكا تبدا من الميك اب ما غاديش تبان. دوكو غادي بحال هكا طق غادي فريمون زوينه مع لو سابان va être juste à côté donc ça va rappeler un peu داك الخضوريه ديال السابان ça va faire joli. Sinon j'ai pris هادو من عند Alpha 55. Donc j'ai pris deux sortes. خديت les groseilles وخديت les petits trucs qui ressemblent à des grenadines. En tout cas هما دوك كيفاش دايرين. Alors هادو
كتقدروا تستعملوهم جوج طرق ديفيرونت سواء كديروهم في ان فاز و vous composez vous faites une composition بهم وكديروهم في دي فاز بارتو في الدار soit vous décorez votre sapin avec هاد العام j'ai décidé انني ندير واحد لا ديكو un peu différente de داكشي اللي مولفه كندير هاد العيمان اللي دهزو et du coup j'ai envie de décorer mon sapin avec des rubans ou avec هادو en fait pour créer du volume نخشيهم j'ai envie au lieu de mettre الفوق une étoile ندير a topper بدي ترك بحال هكا اي دوغي انا نجيب مونطر داكشي الاخر اللي خديت واش غتصدق ما نعرف مي اون توكا هادي هي اليده اللي عندي حاليا في بالي راه قلت لكم خاصكم هاد الشهر تفرجوا في لي فلوغ باسكو دايرين لكم ان تيم مانيفيك فريمون غندخلوكم معايا في داك لونيفير ديال لي فيت دو فان داني غتشوفوا لا ديكو ديال السابان جي ات الوغ اكطوال فين كندوي معكم مازال ما ديكوريتش السابان داكشي كنقول جي ات مي ان توكا من الميزون دو موند ان فيت توجور هادشي تاع لي توبر و ديال les objets pour créer du volume في السابان j'ai pris هادو دونك هادو حتى هما بديت تلقوا بزاف د البايات داكشي علاش باقا دايرهم هنايا فوالا alors j'ai pris هادو هانتوما شوفوا هادو تقدروا ديروا بهم دي بوكي chez vous à la maison سواء تقدروا ديروهم في لو سابان هانتوما خديت دونك هاد الشكل هذا خديت منه واحد 6 هادو ميزون دو موند سا كوتي ان بو شير ولكن هادو كيبقاو عندكم دي زاني دونك وخديت هاد الشكل هذا c'est joli. Ce qui est bien c'est que هادو vous pouvez décorer avec même votre table. مثلا انا في ديسمبر كنعرض كندير دي راكليت اي تو سا دونك pour un peu ندي داك ليفي فيستيف في الطبله كنقدر نزيدهم هكايا في لا طابل pour décorer c'est vraiment joli نتوما شوفوا c'est trop beau. الكاميرا غتفوضي لك تعرفها كنت عارفاها الساعه راها شاده الو دابا كيما قلت لكم بدينا شويه في لا ديكو د نويل دونك لا ديكو دو سابان دونك جي بري دي بول هاد لي بول سون مانيفيك اللون ديالهم كيحماق هانتوما شوفوا كاينين دو تانت دو فير جيسبر يكون كيبان لكم مزيان دو تانت دو فير ان فير ان بو بلو بلوتي و ان فير ان بو بلو سابان اي دوكو هادو هما لي كولور اللي اختاريت انني ندير في لو سابان ديالي نقدر هاد العام ميكفيونيش لي بول بدات نمشي للمرجان نشري نورمالمون كيجيبوا لي بول في المرجان مي ان توكا خديت هادو فير خديت اوسي وحدين ان بو بلو غروس هادو من الفا 55 هادو راه مرجان وكارفور راهم تما حطوا لي ديكو بحال هكا كيطيروا بهم فريمون كيطيروا جو ماتوندي با اس خديت اوسي او لا لا لي كاس نوازيت قلت لكم هاد العام سي فول كاس نوازيت alors j'ai pris des casse noisettes كيتعلقوا في السابان من الميزون دو موند شوفوا شحال كيحمقوا ترو مينيون مي دي فاش شافهم والله الا عجبوه المهم خديت هادو بور لو سابان j'ai aussi pris des grelots شوف هادو شحال كيحمقوا هادو نتاهما من الفا 55 شوف فوكس باش فوكسي لنا هادشي فوالا شوفوا لي ديتاي c'est trop mignon vraiment j'ai adoré يا ربي يكون فوكس عليا وي دابا كندير الدرك بحال هنا j'ai adoré donc هادو خديتهم بور لو سابان خديت عاوتاني وي هادو خديت منهم مع الرام بوغ لي ميتر في لو سابان هادو سي شوغر كين اللي كان سكر لي بريف هادو خديت منهم بزاف خديت هاد الكبار هادو بور لو سابان وخديت هاد الصغيورين هادو افوترافي بوركوا خديتهم بور لو كوفي كورنر باسكو بغيت نديرهم هكايا اون ديكوراسيون في اون جار فاي تري سامبا بيد ما نلقى شي وحدين لي فريمون كوميستيبل خديت اوسي دي روبون ما لقيتش الصراحه بزاف وكنت مصيامه ديالهم يجيبوا من كندا دو غرو روبون دونك لي غرو روبون اللي كيديروا في السابان مي انفورتونيتلي راكم شفتوا شنو وقع تسدوا الحدود ونط الروينه نط لا بانيك وتخلينا وكاع داكشي دوكو قدر يجي مي ما بيانش ما قدرش يقضي كاع داكشي اللي كان عنده دوكو ما جابليش لي روبون مي قضيت بهادو من عند الفا 55 et vous allez voir j'ai envie de créer avec des nœuds que je vais accrocher au sapin stay tuned صافي وخديت دي لانتيرن بحال هكذا pour mettre dans le sapin ou là في الدار alors soit je vais les accrocher ما عرفتش واش كيفاش غيجيو accrocher les جازوين je les garde sinon je vais enlever القنبه وغادي نحطهم بحال هكا un peu partout alors pour finir j'ai pris des boules de Noël franchement les boules فا 57 كانوا فريمون زوينين غير هما مغلينهم شي شويه ويلي هذا من احسن لي زاشا اللي خديت ولا اللي درت بلوتو alors شنو هادشي سي بيزار bref
خديت هذا يعني البيبليوتيك اون بوا et du coup كيجلس في البيبليوتيك وكيدلي رجليه بحال هكا شفتي سي ترو مينيون. et j'ai pris des boules de Noël donc j'ai pris هذا الشكل هذا en rouge فيهم لي بيتي تريك واش كيبان. خديت هذا الشكل هذا ترو بو وخديت هذا الشكل هذا انا ندير لكم الفوكس فوالا جو بونس سي فوكس شفتي تري مينيون. et خديت pour finir les boules rouges. Et vous vous en doutez bien, faites les caméras. On reprend. Alors, que soit ça les boules, ça fait قربنا نساليو واش ما غاديش نكثر لكم هاد لا فيديو هادي بزاف ما نطولهاش. Alors, pour les boules, la dernière variété de les boules اللي خديت rouge. ويا هادي look at this beauty. trop belle, magnifique. Alors, les boules كيما قلت لكم في Alpha 55 هادو ils ont coûté un peu cher زعما باش ما نكذبش عليكم كانوا دايرين لهم 60 درهم لا بول سي با دوني مي ان توكا ماشي بالضروره تاخذوا هاد لي بول هادو انا خديتهم باسكو كنشوفي فيهم مي مثلا في كارفور في مرجان وداكشي راه كاينين فريمون دي بول زوينين و با شير. نقولي خديت واحد لي بيتي لوتان كيسطيو شوفوا شحال كيحمقوا. alors en fait هادو c'est des petites bougies en forme de lutin. Là, vous vous en doutez bien, ma chaîne c'est en tant que bougie, c'est en tant que petit lutin. Je vais décorer Hakaya, la table, je vais les mettre et tout ça, ça va être sympathique. Et tu as adopté sur mon Alpha 55. Qu'est-ce que j'ai pris à la base, la base. Je dis ça les ibas en fait j'utilise pour accrocher les boules de Noël. دونك مولفين كنخدم انايا في الخضر الصراحه مي هاد العام ما كانوش في الخضر دوكو جو لي زي بري هكا ارجونتي جيسبر ما يبانوش نورمالمون قالت لي البنت ما تيبانوش باسكو لا ماجوريتي ديال لو طون فاش كتشريو لي بول ان باك ما كيكونوش فيهم لي فيسيل دوكو كتاخدوا هاد الحديدات هادو سي بوكو بلو فاسيل اكروشي صافي هادشي اللي كاين. ايه ذا لاست ثينغ هو هاد لا جولي بول شوف c'est trop mimes. كانت وحده كبيره وكدير هكا لا نيج كدير الموسيقى مي elle était trop chère vraiment جاتني غاليه كانوا دايرين لها شي 1000 et quelques جاتني vraiment c'est beaucoup وخلاص بيان سور راني جاي بخي سابان نويل خديت من هذا الفا 55 هاد العام باقي الحاجه الوحيده اللي خاصني نمشي نجيبها دايوغ كي غنسالي هاد لا فيديو جو في يالي غنمشي لكارفور بوغ acheter لي غيرلاند لومينوز باسكو ما لقيتش دي سابان ديجا illuminés هنايا في المغرب دونك داكشي اللي انا قلبت فيه اي جو دو acheter لي غيرلاند مي ان توكا هذا trop mignon هذا ما عرفتش فين غادي نحطو مي il doit vraiment être mis en avant il est trop beau peut-être نحطو حدا شي كاس نوازيت ميمس. En tout cas, je pense هادشي اللي كاين هادشي اللي بان ليا كتسمعوا واحد شي شويه لا ماشين لافي شو فريمون ديزولي مي راه هي حدايا وكنصور في الصالون. En tout cas, j'espère انه هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم تكونوا دوزتو حتى زوينه جايين دي فيديو سوبر سامباتيك. حنايا لو موا دو ديسمبر سي فريمون موا سينونيم دو ترافاي بوكو دو ترافاي لاغاش لاشين دو فلوغ كنديرو كازي دي فلوغ كوتيديان نهاريا نهار لا ولا ليميت كل نهار دي فلوغ دونك ما تغطيوهمش on fait ça pour vous pour vraiment passer هاد la période هادي تاع ensemble et surtout que دابا probablement réconfiné وقولوا لي في الكومنتير كيفاش راكم هاد القرار هذا جديد et surtout واش تخلعتوا من هاد لو نوفو فاريون franchement انايا pour une reconnaître avec vous تخلعت mais en tout cas j'espère انه سيدي ربي يدير لي فيها الخير. Je vous fais des énormes bisous et je vous dis à bientôt. لايكوا la vidéo, bisous.